عادل، السلام عليكم خويا. C'est bon، ها ولا مستيكي bien. هادي la pompe à l'huile تاعه ستيكيناها نقيناها parce que ما كايناش خويا. راك تشوف فيها وراه d'origine Renault. ها هو المحرك تاعك رونو يا اخي. عادل والله راهي هذا واني داخل خويا دوش صليت الظهر والعصر direct à l'attaque. C'est bon، راني وريتك ال pièce خويا، ووريه للسيد قول له انا خادمين. وري السيد قول له ها c'est bon، ولا الشوميزه كيجي غادي غير يوريها ال mécanicien غادي يسكت. وان شاء الله يكون في الصواب. السلام عليكم. بسم الله يا ربي. جماعة كتبدو vilebrequin عند ال tour toujours vérifiez الى مجروح، parce que هذا ينقلب في الماشينة كي تقفل عليه الماشينة تجرحه، c'est-à-dire كي غادي تجي تبلاصي ال bague غادي تجرحها، شو راه يجرحها. OK. الله يا ربي. الحمد لله. Bon، هذا بلعنا نصف المحرك بال l'embrayage، بال cylindrée. Bon، ركبنا cylindrée، ركبنا الاجزاء تاع المحرك كاع. دروك شي يبقى لي نبوزيه ون attaquer ال culasse ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم، la prochaine vidéo ان شاء الله. وان شاء الله تكونوا تبعتونا وعطونا التعليقات تاعكم. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم.